Bonjour à tous et bienvenue pour un nouvel épisode de Total Botola. Aujourd'hui, on revient sur la défaite de l'IR Tanger contre le FUS, le match explosif entre l'AS Far et l'OCS, mais aussi le derby casablancais. Bonjour Elias. Bonjour Omeima. C'est la surprise du week-end. Tanger a perdu contre le FUS. Comment est-ce qu'on peut expliquer cette contre-performance؟ ففريق اتحاد طنجة إلا جينا رجعنا للمباراة غنشوفوا أنه كان كيعاني من الضغط، كان شوية ارتباك واضح على اللاعبين. الآن مع اقتراب نهاية البطولة الضغط بدا كيزداد على اللاعبين. فريق الفتح الرباطي كان فريق منظم، عرف كيفاش يتعامل مع المباراة. هنا كيبان شوية الفرق بين فريق اتحاد طنجة والفتح الرباطي. كنشوفوا أن الفريق الرباطي كانت عنده شوية الخبرة رغم الضغط ديال الحضور الجماهيري الكبير اللي كان في المباراة. عرف كيفاش يتمكن من اقتناص 3 نقاط مهمة أيضا لفريق الفتح الرباطي. Tanger était sur une série de 3 victoires. Est-ce qu'ils se sont vus trop beaux؟ لا، فما نقدروش نقولوا انهم الثقه الزائده كيعاني منها فريق اتحاد طنجة. غير المباراه الان الظروف كتختلف، الضغط كيتزاد، فريق تواجه فريق منظم، فريق شاب، فريق ايضا كيعرف كيفاش يتعامل مع المباريات، وايضا عنده الطموح باش يكون في احدى المسابقات الافريقيه. هذه كامل العوامل اللي خلات المباراه تكون صعيبه بزاف على فريق اتحاد طنجة. Le calendrier ديال البطولة واش يخلي طنجة تكون en danger؟ سيغتينمون سي سور باسكو اولا الفريق اتحاد طنجة غادي يواجه انديه اللي المطارده له كالوداد والدفاع الحسن الجديدي، اللي اولا قبل ما نقدروا نقولوا انهم ينافسوا على البطوله غيحاولوا يلعبوا على احدى المراكز المؤهله للمسابقات الافريقيه. بالاضافه انه غيواجه المغرب تطواني اللي كيحاول يبقى في القسم الوطني الاول. هذه كلها مباريات صعيبه، لكن كنقدر نقول ان النتائج اللي حققها المطاردين ديالو في هذا الاسبوع خلاته رغم الهزيمه خلى الفريق بيناتهم ما اقتربش اكثر. L'affiche de cette 25e journée, c'était le derby casablancais, un partout. Est-ce qu'il y a eu trop de bruit pour finalement pas grand-chose؟ لا، الا رجعنا للمباراه كنقدر نقول ان المباراه كانت شيئا ما نقدروا نقولوا انها جميله. رغم فريق الرجاء ما شفناش المستوى ديالو، فريق الوداد كان عنده فرصه باش يفوز في الديربي، ما استغلش النقص العددي ديال فريق الرجاء والتقدم اللي كان عنده والفرص الكثيرة وفرص كثيره اللي ضيعها، خاصه في الجوله الاولى. شفنا ان تفنن فريق الوداد في اضاعه الفرص، في الحين ان فريق الرجاء عرف كيفاش يتعامل مع المباراه. في اخر الدقائق بدر بانون كيرجع في الدقيقه 88 اللي كيسجل الهدف غالي على فريق الرجاء. تعادل غيخليه الان في المنافسه على اللقب، لان عنده فريق الرجاء عنده 2 مباريات مؤجلتين، بالاضافه انه تقدر على الاقل يشارك في احدى المسابقات الافريقيه. Certains supporters parlent même de trucage de match. لا، الجميع الجماهير والناس كيقولوا ان تقدر مباراه الديربي تخرج كومبيل. فانا دي كنشوف بان المباراه كانت زعما كون الوداد سجل 2 فرص اللي تاحوا ليه في الجوله الاولى ولا في الجوله الثانيه كان غيفوز فريق الوداد، ما كناش غنشوفوا كومبين. فريق الرجاء نقدر نقولوا انه لعب بذكاء، نقدر نقول ان فوزي المنزرتي كيتحمل شويه من المسؤوليه، لان خروج الحداد ونجم اللي رغم الاصابه الرجوع ديال الاصابه انه كان كيقدم مستوى جميل، انه رجع حاول يلعب خطه دفاعيه بدخول الاعراب. هنا كنشوفوا انه كيطرح تساؤلات. فريق الرجاء كيلعب 10 لاعبين والوداد ب 11 ومنتصر وتعاود تلعب الكره للوراء، هنا كتخلي ان المباراه خلات الرجاء الفريق يتعادل. دونك انا بالنسبة لك ما كاينش trucage. لا، يا با دو كومبين. Tu étais sur place samedi. On regarde les interviews des joueurs sur ce sujet. الجماهير اللي كتقول ان المباراه ديالك يكون فيها ماتش كومبين، واش تيقولوا فيها؟ الماتش يكون ماتش كومبين زعما شوف كل واحد حر فهاد الشيء بعيد على كرة القدم، فما كاين لا كومبين لا والو. كيقول ان المباراه ديالك يكون فيها كومبين، وهذا شنو يمكن لك تاكد الجماهير البيضاويه بصفه عامه؟ هو اللي قال شي كومبين يجي يلعب، هذا هو اللي نقدر نقول لك. ما يمكنش، صعيب هادشي، ما كاينش لي كومبين وهادشي. لا، فاي واحد تيدخل التيران تيبغي ينتصر تيبغي الفوز، وهذه هي الرياضه. فالعكس المباراه ما كانش فيها تعادل، يعني كانوا فرص كثيره، فبلا شك انه ما كانش التركيز امام المرمى وما كانش هذاك الشيء. وقلت لك كيف ما قلت لك، يعني ملي تكون مباريات بحال هكا فكره ثابته كتحسن من الامر. فإلا كان كومبين ولا الا كان الكومبين في مباريات الديربي ما يمكنش زكريا حضري يخرج بحمراء وترجع انت في مباراه بهذيك الطريقه، يعني حاجه عاديه. ومباريات الديربي بلا شك انه دائما ولا في كرة القدم تدير واحد الغلط تتخلص. فمباراة كانت العكس، مباراة كانت جميلة، كانت مفتوحة، كانوا فيها فرص. L'OCS a vaincu l'AS Far à Rabat sur un score de 3-4. C'est assez rare de voir cette but marquée sur un seul match de Botola. الى رجعنا للمباراه فنقدروا نقولوا ان فريقين قدموا مباراه كبيره، اللعب كان مفتوح، شفنا كره جميله، الجمهور المغربي كامل تمتع في هذه المباراه هذه.
On regarde le résumé du match. Safi est 3e à 3 points du USA. Est-ce qu'ils peuvent prétendre à une place qualificative en Ligue des Champions? بيان سور ففريق اولمبيك اسفي شفنا ان المدرب ديالو في بدايه مرحله الميركاتو الشتوي كان كيقول ان الفريق عنده فريق مزيان وما بغى يغوكروتي شي لعاب. حنا كنشوفوا الان النتائج ديالو الفريق في المستقبل غيقول الكلمه ديالو والان كيلعب على احدى المسابقات الافريقيه. L'arrivée de Mohamed Fakhir à la tête des militaires a été officialisée la semaine passée. Est-ce que c'est un problème ou une solution? محمد فاخر مدرب كبير عنده العديد من الالقاب كيعرف البطوله الوطنيه الاحترافيه سبق له ودرب العديد من الانديه والمنتخب ايضا وكما كيعرف الجميع فاخر عنده تجربه كبيره في البطوله كيعرف جميع اللاعبين كيعرف جميع الانديه اختيار صائب لفريق الجيش الملكي اللي باش نتمناو انه يرجع للواجهه سواء وطنيا او افريقيا. Qu'est-ce que tu penses des dernières déclarations d'Abdelrazak Khairi, l'actuel coach des militaires? وهو تصريح كنشوفوا انه تصريح شيئا ما خطير كيقول بان كيتعرض للمؤامره. هادشي صراحه كنتمناو ما نشوفوش البطوله الوطنيه الاحترافيه فكنشوفوا العديد من الفرق كالباير معاهم مدرب حاليا وكيتعاقدوا مع المدرب الموسم القادم ففريق الجيش زعما خصو بعيد على هذه المشاكل الا كان شي صراعات خفيه بين اشخاص ولا هذا يحاولوا يوسعوا الفريق ويبعدوا اللاعبين على هذا الشيء كامل لانه جمهور الجيش جمهور كبير جمهور باغي النتائج ويشوف الفريق ديالو في احسن الاحوال. On vous laisse avec les tableaux de la 25e journée. Match nul un partout entre le Raja et le Wydad, alors que la Esfar a perdu contre l'OCS à domicile 3-4 et l'IRT s'est incliné contre le FUS 1-2. L'IRT reste leader du classement de la Botola avec 47 points, le Raja et le Wydad ont tous deux 37 points, ils sont 6e et 7e, alors que le RAC reste tout au fond du classement avec 14 points. Samedi, le Wydad accueille le KACM, alors que le lendemain, le Raja se rend chez le DAJ et le FUS accueille l'ESA. Lundi, l'IRT se rendra chez leur course. Merci Ilyes. Merci à vous. On se retrouve la semaine prochaine pour un nouvel épisode de Total Botola.